الحراميه دي بتشيل تسعيره الهدوم وبتروح لكاشيره وبتقول لها انا شريت الفستان ده وعايز ارجعه، وبتقول لها ماشي بس لازم الاول اشوف الفاتوره، وبتقول لها لا الفاتوره وقعت مني بعد ما شريته، وبتقول لها يبقى خلاص مش هينفع يرجع، وبتعمل نفسها زعلانه وهي ماشيه عشان مش هترجعه. واول ما بتروح تمشي الامن بيوقفها وبيقول لها الفستان ده بتاع مين، وبتقول الفستان ده بتاعي وانا كنت جاي ارجعه، ورفضوا يرجعوه عشان مش معايا فاتوره. والامن بتكون ذكيه وبتعرف ان الفستان ده مش بتاعها، وبتقول لها انت حراميه وسرقتيه عشان الفستان ده مش بتاعك، وبتعمل نفسها زعلانه وبتقول للبنت الكاشيره ترد البنت اللي قلت الذوق دي، وبتقول لها ايه ده كمان الفستان اللي انت لابساه ده بتاعنا، وبتقول لها لا مش بتاعكم، وبتقول لها لو ما دفعتيش حق الاثنين هبلغ البوليس. فبتعترف بلسانها وبتقول لها الصراحه الفستان ده مش بتاعي وانا عملت كده عشان اخده، اما الفستان اللي انا لابساه ده يبقى بتاعي. وبتقول لها ماشي انت دلوقتي قدامك خيارين، يا اما تدفع حق الاثنين او في خيار تاني. وبعد شويه بتخليها تقلع الفستان وبتمشي بالشرطه في الشارع، والبنت اللي اتضحك عليها في الاول بتفرح باللي عملته، وبتقول لها انت عرفت منين، وبتقول لها عشان هي اصلا دخلت فاضيه وخرجت بفستان فاكيد مش بتاعها، وبتقول لها الفستان اصلا اللي هي كانت لابساه ده بتاعها بس عملت كده عشان تحرم تعمل كده تاني.